عانت من النقم، وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن نبينا وسيدنا محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا أيها المسلمون اتقوا الله وراقبوه وأطيعوه ولا تعصوه، يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا مع الصادقين. أيها المسلمون، البرايا أهداف البلايا، وقد قيل: ما دمت في هذه الدار فلا تستغرب وقوع الأكدار، فلا تكن ممن أصابه الضر فزع وجزع وانخلع قلبه وأيس من رحمة الله. وتذكر قول النبي صلى الله عليه وسلم: إن العبد إذا سبقت له من الله منزلة لم يبلغها بعمله ابتلاه الله في جسده أو في ماله أو في ولده، ثم صبره على ذلك حتى يبلغه المنزلة التي سبقت له من الله تعالى. أخرجه أبو داود. قال أحد السلف: لولا مصائب الدنيا لوردنا القيامة مفاليس. وقال قيس بن عباد: ساعة الوجع يذهبن ساعات الخطايا. ولا يتمنى المؤمن تعجيل العقوبة، بل يسأل الله العافية. عن أنس رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم عاد رجلا من المسلمين قد خفت فصار مثل البرق، فقال له رسول الله صلى الله عليه وسلم: هل كنت تدعو بشيء أو تسأله إياه؟ قال: نعم، كنت أقول: اللهم ما كنت معاقبي به في الآخرة فعجله لي في الدنيا. فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: سبحان الله، لا تطيقه أو لا تستطيعه، أفلا قلت اللهم آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار؟ فدعا الله له فشفاه. أخرجه مسلم. فإن أمر فما برئ اصطباري، وإن أحمم فما حم اعتزامي، وإن أسلم فما أبقى، ولكن سلمت من الحمام إلى الحمام. وصلوا وسلموا على أحمد الهادي شفيع الورى طرا، ومن صلى عليه صلاة واحدة صلى الله عليه بها عشرا. اللهم صل وسلم على نبينا محمد بشير الرحمة والثواب ونذير السوءة والعقاب الشافع المشفع يوم الحساب. اللهم ارض عن جميع الآل والأصحاب وعنا معهم يا كريم يا وهاب. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين ودمر أعداء الدين وادفع الفتن والحروب والنزاعات عن جميع أوطان المسلمين يا أرحم الراحمين. اللهم وفق إمامنا وولي أمرنا خادم الحرمين الشريفين لما تحب وترضى، وخذ بناصيته للبر والتقوى. اللهم وفقه وولي عهده لما فيه عز الإسلام وصلاح المسلمين يا رب العالمين. اللهم احفظ حدودنا وانصر جنودنا يا رب العالمين. اللهم داو جرحاهم واشف مرضاهم وتقبل موتاهم في الشهداء يا كريم. اللهم اشف مرضانا وعاف مبتلانا وارحم موتانا وانصرنا على من عادانا. اللهم اجعل رزقنا رغدا ولا تشمت بنا احدا، ولا تجعل لكافر علينا يدا. اللهم اغفر لآبائنا، اللهم اغفر لآبائنا، اللهم اغفر لأمهاتنا، اللهم ارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم اجعل دعاءنا مسموعا ونداءنا مرفوعا يا كريم يا عظيم يا رحيم.
سمع الله لمن حمده. الله